السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء، رجعنا لكم بعد غياب دام شهرين ودرنا لكم مجموعة من الفيديوهات. وصلت شوية صح retard، ولكن حاولت أني نصور لكم ال maximum. كما تشوفوا من هنا راح نشوفوا شوية الفورغونات. فرد حاجة خاوتي عاونوني بها، كما على بالكم شهرين ما حطيناش حتى فيديو، القناة كانت مغلقة من ال signal. ماذا بكم خاوتي j'aime وبارطاجيو الفيديو، خاصة j'aime خاوتي باش يوصل شوية وينتشر هذا الفيديو ان شاء الله ويرجعوا المتابعين للقناة. البيع والشراء كان يعني دخول محتشم للناس اللي تشري قلال، ما نعرف كي عاد عيد، ما نعرف ممكن كش ما كاين حملة جديدة انه مقاطعة الاسعار. l'essentiel خوتي احكموا لكم على الاسعار. السلام عليكم. هذه ما كاش مولا او فما راقد. كانوا هنا راكبين بها. هيا معليش. وسام خويا اللي هنا تصوروها معليش. في Ford Transit. وسام خويا 20. 20 فوق واش؟ 120. 120. واش ماشية؟ 311. 311. ساموك 120. موتور واش؟ 2 لتر. 2 لتر. نضيف معاه. نضيف. تحب تخلي الرقم تاع خويا؟ الله تاع صاحبي. يا ثلاثة ربي يحفظ صاحبي، بارك الله فيك تعيش. شكون فيكو هذا 2005 فيه بان فيه شوية بعدا. السلام عليكم. والسلام خويا هنا 140. قدا 140. واش ماشي؟ معليش موتور مليح. تحب تخلي ال numéro عمي اش معي طول؟ قدا الرقم تاع خويا؟ 07 97 63 41 73. ربي يبارك فيك وربي يجيب السوق ان شاء الله. العوادة واش فيها؟ فيه والو؟ فيه هذا. ماستر. السلام عليكم. والسلام خويا هنا 90. تحب تخلي الرقم كش معايا طولكم؟ 06 74 68 88 82. خلاديس الموتور ايفيكو 25. الموتور اللي فيه مريفيزي ولا محطوط؟ محطوط. العوادة واش فيه؟ فيه لا اللي من هيك. Côté passager. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصوت ان شاء الله. هذا فيه لا ال côté passager. ماستر هذا ما كانش مولاه 2012. تاعكم هذا؟ السلام عليكم. السلام عليكم. 55 فوق واش؟ 200. 255 2012. واش فيه معاود؟ فيه والو. تحب تخلي الرقم؟ خلي الرقم تسمعي طول. والله ما خاطيني. ربي يبارك فيك خويا تعيش. شوفوا الايفيك. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ وسامو خويا لهنا. الله باب الله. باب الله. تسمى ساموك على برا. والله ما ادري. jamais. هي معليش. هو كان ماشي عبان ولا؟ عبان هذا. تحب تهني ال numéro؟ ايفيكو على بالي. قد الرقم تاع خويا؟ 06 58 92 92 03 75. ربي يبارك فيك. العوادة واش فيه؟ ما فيهش حتى حاجة معاود. ما فيه حتى حاجة معاود، كلشي moteur garanti، كلشي garanti. ربي يبارك فيك وربي يجيب السوق ان شاء الله. هذا هو بان خاوتي. نزيدو نبدلو شوية. شوفو البيجو هذا 2015. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ والله الحمد لله. والسلام خويا في المبروك. باب الله. واش ماشية؟ 668. كش ما سموك على براك؟ 245 على برا. تحب تخلي ال numéro كش معايا طول؟ نقدر الرقم تاع خويا. والعوادة واش فيه؟ فيش معاود خلاص. عجبت ال numéro نصورو برك ونهار. بوكسر هذا. 2015. دقيقة برك ندير numéro. تفضل اخويا. قدام ال numéro تاع خويا. 0542 0542 76 76 13 13 96 96. ربي يبارك فيك وربي يجيب السوق اصاحبي. اسمح لي صاحبي، بارك الله فيك. أقلال كل المسافات، هذا مولاه ما كانش، كاين شوية دي جي 5 من هيك وكنرجعو. هذا مولاه ما كانش 2014، هذا 2013. نشوفوا ترى. السلام عليكم. سمعتوا هنا ولا ما سمعتوا هنا؟ ما سمعوش؟ تحب تخلي ال numéro الاخر نصوروه ولا دبر راسك؟ لا لا، ربي يبارك فيك. نشوفوا الايفيكو هذا 19. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش مسامو خويا؟ بابا ربي. واش ماشي هذا؟ 173. واش الموتور فيه كيما القديم بعد ولا 25؟ لا ها. وتحب تخلي ال numéro؟ تخلي ال numéro كش معيطولكم؟ المعاود واش فيه؟ المعاود ما فيه والو، صوروه برك، اذا حاب تخلي ال numéro نصوروه. او 19 هذا 2019 25 قسنطينة في ال nouveau. هذا ال numéro تاعك مازال؟ تري ماشي 180 173 ألف. ها؟ أروح 077 ها 08 38 ها 36. عاود لي من الأول خير. 07 70 ها 08 38 96. ربي يبارك فيك يا صاحبي، تعيش، ربي يجيب السوق ان شاء الله. نشوفوا ماستر هذا ف l'ancien 2008. السلام عليكم. سمو اخويا هنا باب الله، كش ما سموك على برا؟ 165. واش فيه معاود؟ في بودكاست من هنا وفيه لا اللي من هيك passager خطوط. قد ال numéro تاع خويا اذا حاب؟ 0661 89 08 68. موتور واش معاود مريفيزي، مريفيزي تاعو بعد مريفيزي. ربي يبارك فيك. قال لكم فيه السماح كون نجي. قال لكم فيه لال من هيك وفيه بودكاست منا ال côté passager منا كما قلنا 2008. شوفوا شوية جي 5 هذو 91. السلام عليكم، صباح الخير عمي، واش حوالك؟ لاباس؟ والسلام عمي 61. واش فيه معاود فوار ولا واش؟ bretelles برك، هي ماشي مشكل، ساير داير تما هذا الفوق. واش الموتور فيه؟ غليظ مازوتي. تحب تخلي ال numéro عمي؟ كيما تحب انت. 06 72 10 44 08. ربي يبارك فيك يا عمي. نكملو شوية هنا. هذا 2013. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش احوالك؟ لاباس؟ واش سمو خويا هنا؟ باب الله. كش ما سموك على برا؟ ما سموش. تحب تخلي ال numéro؟ قد الرقم تاع خويا؟ 0667 11 62 80. ربي يبارك فيك، ربي يجيب السوق. واش فيه معاود؟ سقسيتك. فيه اللال هذا جهة شيفور. الفوق وين جهة الطوا شوي لتحت لهنا هكا. هاي mastic، هاي بيضة. معليش ربي يجيب السوق خويا ان شاء الله. واش ماشي 313 من موتور م révisé جديد قديم 10 شهور موتور م révisé. ربي يبارك فيك. هو سمك في المبروك 68 معاودش فيها bretelles. ها الموتور من vidange ل vidange ينقص الزيت، ينقص شوية الزيت. واش هو essence ولا مازوت؟ essence. La 11 2022 الغاز جديد موتور la 11. هذه هي رويضاتها يبانو شوي لاباس. لا ملاح ناقصين. هي l'avant نشوف فيهم ملاح. هي قد ال numéro تاع خويا؟ 07 07 75 75 67 67 74 74 99. 99. ربي يبارك فيك يا صاحبي، ربي يجيب السوق ان شاء الله.